يا الهي، يا الهي، يا الهي، يا الهي. سي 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 سي، let's go. Yep، هذه كانت ردة فعلي المتواضعة جدا لوصولي لل1000 مشترك. وبمناسبة هذا الإنجاز العظيم الكبير جدا، راح نعمل لكم أفضل وأجمل اللقطات في السيرك الرقمي بالدارجة المغربية، يعني أفضل اللقطات المضحكة في السيرك الرقمي كاملا راح نعطيهم إن شاء الله في هذا الفيديو. إذا حابين الجزء الثاني، إن شاء الله راح نعمل الفيديو القادم والوطني إن شاء الله، والوطني. شور شوية، شور شور. وقبل ما نبداو الفيديو، ما تخافش، ما نقول لك لا دير like لا دير اشتراك، ما غير شي ناس يكونوا كيطيروا في الدبلجه، ما نقولش كيطيروا، المهم كيعرف يأدي الصوت الشخصية مزيان باش بنادم يتفرج في الفيديو بلا ما يطلع، بلا ما يدير لك ديك اللعبة ديال، خصوصا شي بنت كتعرف تأدي الصوت، لان الصراحة ما شاء الله الاصوات ديال البنات ما عنديش معاهم. الافكار ديالك تاي كخرا. حرفيا نوعا ما عذبني داك 11 Labs، ما شاء الله قرب استلى لي هذيك الفترة المجانية 5000 كلمه، ما شاء الله بقات لي فيها 200. المهم، اذا حابين نعمل عمل مشترك او فريق team خاص بالدبلجه، فمرحبا بك في هذا الفريق الذي ان شاء الله راح اعمله في server Discord. روح server Discord، راه في الوصف، اذا حابب انك تشارك معي. وحتى اذا لم انت مش مدبلج او شيء من القبيل، فيمكنك انك تدخل وتشارك معنا في الفعاليات والى اخره، ويمكن انك تدخل الفيديوهات الجديدة اول باول في هذاك ال server. فاي واحد باغي يدخل ويدير معي دبلجة فمرحبا بك. وبدون اي اطاله في المقدمه، يلا بينا نبدا. واش كتضحكوا معايا كانغو؟ شوف راه الساعة خاسرة. واش الساعة اللي خاسرة ولا دماغنا اللي خاسر؟ يمكن تحيدي. Yo جاكس، انا كنبغيني نكرهك ولكن ما كنبغيش انك تكرهني، هادشي ماشي غريب. ها مزيان، ما بقاش نباتي. اجل امك يا ولد الكلبة. هاي ما كنتش بيا. واش انت الملكة؟ خبا كان بامكانك انك تاخدي الاذن ديالي قبل ما نشوف هذا الشيء اللي داير الخرا. ما كنتش عارف انه كائن سماوي. صحة. اش هذا الرجولة ما نبقاش عليا غفلة. صافي ما عنديش. Okay، تعلمت على تكاثر ال clones، بزاف ديال الحوايج ما عندي ما ندير بها وطلعت لي فكرة. فاز حكم العالم. خويا فضحتينا، هذه اللي كانت فيها الترويضيه كامله. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. واخا سيفاش، كنظن انك شخص مزيان، ذو اهداف نبيله. لا، على العكس. كما كنت نقول، كنعرف واحد الطريقة باش تدخل المملكة الحلوه، اذا كان بامكانك انك تعاوننا في المقابل. زين، كيفاش خديتي؟ سكتيني، ايش هاد الحلوه؟ خودي غطي بها. شنو بان لكم بواحد المغامرة كتولي فيها زوم البينياطه ونضربوها بالنوبه؟ افكاري الناضيه. جرب واحد المغامرة يكون فيها جاك السد فمو ديال الحبس. توجعت المشاعر ديالي. سكتنا يا الق. شنو عليكم نتوما؟ نقتل لاقطة وانا كنستمتع. فشكون كيستمتع؟ انا عندي دري صغير. وانا سوقي ولا اني كنعرفكم مزيان. كنت كنظن انكم تحاولوا ديروا هكاك. وقيلا خاصني نضرب عيشة الله. كنشوف الافكار ديالك تاي كخرا. واش كتعرفي شكون هي انا؟ اه، انت فاشل، وزيدون هادشي كامل انت اصلا ما كتسمعش لينا. سير، وقيلا قتلت كين بالخطأ. Wait a minute. Who are you? اتحماقي واحد شوية. هضري على راسك، واذا بغاني شي واحد يمشي. باش نغنيو؟ شكون اللي يعرف؟ ساين نجرب وكاين. نعم جاكس. شوف هناك، شوف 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 مزيان. الله يلعن الفق، باغي نهتم بشؤون ديالي الخاصة. شنو هو؟ وحيدي علينا يا راقي. وساي شوية هكا. مزيان مزيان، okay يلا زيد. سيدة اولا، لا كنت نضحك معك، سير. ما تبالغوش بزاف الدراري، راه ما نتحوج كاع، ما تخافوش. باينة توقع لكم شي حاجة مضحكة نتوما.